رانا في supermarché، راح ندولهم يذوقوا un jus شوية spécial. السلام عليكم ماما، قاطعت لك كي خارجه، كي راح تقضي ولا شي كذا؟ واش راك؟ لاباس؟ بخير. يا ترى اذا يعجبهم ال goût ديالو؟ عندنا nouveau jus، انا نمدو الناس يذوقوه، عطينا رايك فيه. Bon، هذا مازال ما خرجش la production، معناتها ما راهوش في les marchés. ذوق، عطيني رايك. ما فيه والو. انت الاولى، حنبدا بك يا ودي. كاع رانا بالمسرة، ما تجبديهوليش، ما تجبدي هدا وداير فيها حاله. انا الاولى حنذوقه. انت الاولى، هاك بصحتك. ذوق حاجة خفيفة باش ما نكثروش، عطيت لك شوية برك dégustation كما يقولوا. كي يقولون بلي فيه شغل مروريه à la fin. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام ورحمة اسمع، الله. شكون جابك لهنا؟ مصطفى. شكون مصطفى؟ مصطفى تاع ال dépôt يا اخي. وكي جبت هكا؟ Normal، جيت بديت مصطفى قال لك بديت جيب هذه، جبتها ياسين. عمو اسمع، الله يرضى عليك، شربت؟ شربت، هو الاول بديت به. علاه يا ربي، علاه؟ انا درنا في المشي بسيطني على بالك، ربي غير بسيط. ما دام شربتي. شربت، علاه؟ جيبها وروح، انا ما تفيريفيش خدمتك، علاه؟ ربي غير. واش تتنشرب؟ ما فيريفيتهاش، انا ما فيريفيت. صبر صبر، نعطيك تغسلي فمك. هاك يا مدام، هاك هاك، شلي شلي. ما فيريفيتهاش انا هذه مدام، نعطيك الماء اللي حبيت تغسل. ما كان l'administration، سمح لي. بقات لا ما تعطيني الماء. لا لا يا وكيف لازم تغسل خو، ما فيريفيتهاش انا هذه خلاص. بلاصي دوكا ما نقصش بالاخر. ما على باليش، ما شفتهاش اختي، انا ما شفتهاش اختي انا هذه. هاك هاك، اغسلي فمك، ارواح ارواح ارواح. ما فيريفيتهاش انا هذه. اغسلي فمك، هاك هاك، شلي شلي شلي، هاك شلي مدام، شلي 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 فمك مدام، شلي شلي. ما شربت، ما شربتش. شربتيه؟ ما شربتش. شلي فمك، هاك هاك، زيدي شلي، هاك هاك. واش حبيتيني ندير؟ نغلق لك الطابشات. علاه؟ كيفاش؟ شوف واش فيه خويا، الله يهديك. ما باليش، ما لقيتش واش نقول لك. ما صاي والو. ما على باليش مدام، دوك انت هادي شربتيها، ما على باليش. هذا jus، هذا normalement jus، mais هادي غلط في ال bonbonnière، fallait pas نجيب هادي كاع. Ça va؟ ماكش تحس بحريق؟ ماك تحس بوالو؟ لا لا، حريق ما نجي نحس بالحريق، بصح الله يستر. تبهدايل يا خايد، خايد تبهدايل يا. Ça va؟ ما تحسي بوالو يا اخي؟ قلنا واش نديرو دوكا؟ نروحو. دوك ما على باليش، ما على باليش اخي. دوك انت راك شربت، ما عندي ما ندير. دوك راهي لداخل. شنو؟ دوك انت شربت، ما عندي ما ندير. دوك كيما قلنا في كرشك، واش ندير انا؟ هي محسوب. ماشي طفرت فيك، الله غالب. واش ندير انا؟ ما عندي ما ندير خو. تما كيما قال تعلم الحفافه في راس اليتامى، هذه هي اللي هذا هو. انت الاول، ماشي تعلم الحفافه في راس اليتامى. انت بديت الاول بك، انت بديت الاول. انا هذه ما فيريفيتهاش، الله غالب. قلت يا حبيبي، قلت يا حبيبي. صار انا كيما قال طفرت فيا، معليش. ماشي طفرت فيك يا وش، ما على باليش. واش حبيت نقول لك انا؟ بصحتك، شوف بصحتك. بصحتك، ما عندي ما ندير. واش حبيت ندير؟ ما نروح السبيطار دوكا. روحي لختي. غادي ميكرو شربتها. عندنا ما نديرو دوك. شربتي شربتي، واش حبيتي ندير لك انا؟ روحك انت en personne جدرا. انا واش دراهي؟ كي بنت تدخل للحبس. هكا تبادل درتونا. راح سبق l'administration. قضية حبس قابل بخبزتي. ولا تلعب بيا. إيه خلاص دوك غلط غلط السيد، انا شاف تاعو غلط. Liquidé liquidé، انا شغل bricole عندك انت، انا شغل قراوي liquidé. حبيت تعيط la police؟ تعيط لي من حبت. Ça va؟ Ça va؟ ماك تحسي والو؟ ماك تحسي والو؟ ابي كاميرا فيا. كيف كاميرا كان فيه؟ تعيط باش تقول لهم بلي داروا لي caméra cachée. صاحب، بارك الله فيك. انت شربت ودرنا لك caméra cachée ثاني. هيا تفضلي، هذا مهدي من عاد، قولي لنا صحة رمضان. صحة رمضانكم، يعطيكم الصحة. صحة رمضانكم ورمضانكم بالصحة والهنا. Liquidé liquidé. هذا cadeau صغير مقدم من عند شوف باش ما تخرجيش زحمة. ميرسي. يعطيكم. والله يحفظك.